كنا نسمع ان الناس يريدون يحذفون التيك توك من العراق رسميا، بس ما نعرف ليش. تعالوا خلينا نشوف ليش الناس تكره التيك توك. يا عمري. السلام عليكم شباب، وياكم احمد جوست ورجعنا لكم بحلقة جديدة. طبعا حلقة اليوم مثل ما سمعت بالبداية عن التيك توك، مقاطع التيك توك القامزه. فخلينا نشوف شنو الوضع، شنو هاي المقاطع اللي خابصين بيها العالم. والله انا اتابع تيك توك بس لازم هاي اسوي هاي المقدمات. يلا ما يخالف شباب، يلا نبلش باول مقطع. طبعا نبارك للشعب العراقي العظيم بحلول او نزول اغنية مطرت واشتهيت اتبلل وياك، اخذ قلبي الحنين وردت ملقاك، وينك يا الرحيت وتريدك نروح، نسيت الدنيا كلها. بما انه نزلت هاي الاغنية كافي تكتبها بال note مال الانستغرام، كافي ترى دوختنا لعبه روحنا كافي. تعالوا نطب الاول مقطع، يلا. تك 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 تك، تابعني عالتك تك، من فدوى لشهرتك لو يمي شابستك، فدوى لجابتك وررررررررررر، وتابعني ما تخسر بصبعك هذا الايسر بسرعة. يعني هسه انت شاب، ايش كبرك، ايش قدك، لحيتك، ما اعرف شنو، شواربك، وتابعنا على التيك توك ما ادري شنو، ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ والله ما اعرف شنو هاي النوع. والله خلينا نسمع هنا ايش قال. وتابعني ما تخسر بصبعك هذا الايسر. تابعني ما تخسر، تابعني بصبعك الايسر. يا اصبع هذا، استغفر الله. خلنا نروح على غير مقطع، خلينا نشوف ذولي. ليش مبدأ؟ ليش تضرب؟ ليش مبدأ؟ ليش تضرب؟ ها؟ هذا بعد تنقع. وانت عارف الجو. لا تعليق. اوكي شباب، نشوف المقطع اللي ما اعرف ايش قد، خلينا نطب يلا. عروس كلها حلوين، ماكو صدق كذا ب 2020 حصريا. اوكي خلينا نشوف الحلوين. يا بنت البصرة صدرية مدينتنا الحيانية، بنت البصرة صدرية ولدها اسمها علي. ثواني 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 شباب، هذا مو ريك، هذا ريك. اسمه شريك يا معود، ولا تشبيني بيش نماذج بعد. زين هذا مو الاسد اللي ببجي؟ What the hell، شنو هذا؟ خلينا نكمل. ولدها اسمها علي، يهز القلب علي، روح البيئة ثورية. بنت اتمنى مو هذا العريس، اتمنى شباب. البصرة صدرية روح البيئة ثورية. الله شفته شلون يسوي هيجي ما اعرف شنو. يا اخي ايش بيكم؟ والله ما اعرف العراق الى اين، والله العراق الى اين. اوكي خلينا نشوف هذا. صباح الخير باباي. صباح الخير سنين. صباح الخير باباي. هاي ايش قال له؟ لو انا سمعت غلط شنو هاي؟ صباح الخير باباي. صباح الخير. اوكي لا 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 لا، هنا اسكت شباب. الفيديو الجاي عن ابو صقر الختياري. الفوز لنا، الفوز لنا، الفوز لنا، الفوز لنا، يا منتخب، يا منتخب، يا منتخب، الفوز لنا، الفوز لنا، يا منتخب. العب بهمة وعزم، العب بهمة وعزم، وسجل بأحلى قدم. شباب انتم شايفين ترى اللعبة what، شنو هاي اللعبة بين الامارات والهند ما اعرف منو، ليش مخليها وين الاغنية؟ يلا اوكي شوف الفيديو هذا. ما اريد اشوفه شباب، لعبان نفس. حبيبتك انخطبت، راحت حبيبتك. تدري ايش قالوا؟ يراد لها صفنة شوية شباب. هذا مو حمورابي، مدري النمرود، مدري هو. انت ايش طلعك من القبور؟ شو وقت حبيت؟ ما تستعدتي؟ ما اعرف هذول الناس شنو. نظرة نظرة. شنو الحركات؟ كأنك هذا على 7 Up، هذا اللوجو مالتهم شايفيه؟ هذا شباب. ايش بيك؟ اخ اخ. طبعا شباب نصيحتي للاهل العزيزيين الكرمائيين الما اعرف شنويين، رحمة الله لا تخلون جهالكم يتابعون تيك توك، رحمة الله، لان المجتمع حرفيا جاي يخرب، جاي ننحدر، جاي ننزل جوا، ما جاي نصعد. فديروا بالكم شباب، ديروا بالكم الاهل، ديروا بالكم على جهالكم، راقبوا اطفالكم. يلا شباب لا تنسون ال like وال share وال subscribe حتى نستمر وننزل بعد بالقناة، وفعل الجرس. تمام؟ معليش مسوي هيك. يلا شباب مع السلامة. العب بهمة وعزم.